السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا احنا سيبناها ببركتها، مفيش احسن من بركة ربنا يا حبايبي. وطلعت لنا اهي 4. بسم الله ما شاء الله. حواليها اهو لسه رشالهم جير وبودرة ومنضفين. لسه قاعدة على بيضة. طبعا انا ما قومتهاش. الصلاة على النبي يا ولاد، صلى على النبي. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.